السلام عليكم اخوان. هاي نقطة السندباد، هاي المنطقة الحشرية، سباق النقطة المشتركة. اليوم 12، يوم 12/1، وهذا الجو جو حلو ومعدل. وهاي الساعة 8:30. اطلق، قول يا الله، توفيق للجميع ان شاء الله. الله يوفق الجميع. واحد بعد ابوي. بطل عماد. هذا الحمام. السويعدي. تربية السويعدي هاي. تربية السويعدي هاي عزيزة والله. بطل عماد.